يمكن للعلاقات المتأزمة والمتشنجة بين المغرب والجزائر أن تسوء أكثر؟ من بعد ما تأكدت الجزائر أنها خسرت القضية ديال الصحراء المغربية، يبدو أن هذا ما قد يتمخض عن مؤتمر عقد بالجزائر للحزب الوطني الريفي، والذي يدعو لاستقلال وانفصال منطقة الريف عن المغرب. بما أنها دولة ما عندهاش موضوع آخر اللي تلاها به أو تلاهي الشعب ديالها به غير المغرب، ناضت وجابت بعض الخونة اللي قال لك سيدي على أنهم ريافة، وأسست لهم واحد الحزب باش يطالبوا بالاستقلال ديال الريف. استعادة استقلال الريف هو استرجاع لحق شرعي وليس مطلبا جديدا. الجزائر من بعد ما خسرت الملايير على قضية الصحراء اللي ما ربحات من موراها والو، ناضت وفكرات في قالب جديد باش تنهب الفلوس ديال المواطنين الجزائريين، اللي حتى هما مساكن غير تابعين وما فاهمين حتى شي حاجة. لكن المغرب عاقب هذا الشيء وكان حتى هو ذكي في الرد ديالو، وقدر يتفنن ويرد الصاع صاعين. صباح الخير ومساء الخير يا للرواح. إذن شنو كانت ردة الفعل ديال المغرب؟ شنو دار وكيفاش قدر يرد الصاع صاعين؟ هادشي اللي دارو المغرب والرد ديالو كيف كان غادي يخليكم تستغربوا وتقولوا هادشي اللي دارو المغرب راه ما يمكنش. في هذه الحلقة غادي نحاولوا نهضروا على هذا الموضوع ونحاولوا نشرحوه وبالتفصيل. لكن قبل ما نبداو هذا الفيديو نتمنى انكم في حالة كنتوا اول مرة تشاهدونا انكم تدعمونا بالضغط على زر الاشتراك، ديروا معكم واحد جيم وخليونا شي كومونتير تحفيزي. على بركة الله. معظمنا غادي يكون شافوا الاسماء بهذوك الخونه اللي جابتهم من الجزائر ودبرت عليهم بالمزيان واسست لهم واحد الحزب تحت اسم الحزب الوطني الريفي، وبقات كتاسس لهم وكتعقد لهم مؤتمرات باش يطالبوا بالاستقلال ديال الريف من المغرب. سكان الريف حسب ضيفنا لحلقة اليوم لم يعتبروا أنفسهم ولو ليوم واحد أنهم مغاربة. مرحبا وشكرا أخي العزيز، وكنشكروا القناة ديالكم المحترمة وكل الإعلام الجزائري الذي يمنح لنا الفرصة كل مرة من أجل إيصال تعريف وإيصال معاناتنا إلى كل من يهمه الأمر. شكرا جزيلا. هذه القضية اللي ولات منتشرة وبشكل كبير على منصات التواصل وكل شيء تيهضر عليها، والقضية كبرت بزاف ولات رأي العام، وكاينين دول اللي استغربوا في هذه القضية وقال لك واش باقا شي دولة كدير هذه الأساليب وهذه الأفعال الشيطانية. تداولت مواقع التواصل الاجتماعي فيديو بثه أعضاء من المجلس الوطني الريفي ومنخرطون في الحزب الوطني الريفي في المغرب يعلنون فيه إنشاء تمثيلية في الجزائر لما يسمونه بجمهورية الريف. باش نكونوا واضحين، هاد الخونه اللي جابتهم من الجزائر ما هما ريافة، ما عندهم حتى شي علاقة بالريف، لأننا حنايا جزء من الريف وكنعرفوا الريافة مزيان، كنعرفوا الريفي الحر. إلا جبتيلو غير الاسم ديال الأخت ديالو ولا الأم ديالو ولا البنت ديالو راه ما يتفاهمش معاك. محمد عبد الكريم الخطابي هو بطل حكايتنا الأولى من التاريخ. الخطاب اللي كان بيحمله محمد أو بيوجهه محمد عبد الكريم الخطابي كان يحمل وعظ وطني وديني فلامس نفوس كثيرا من أبناء القبائل، لأن الخطاب بتاع الخطابي خاطب ضمائرهم ووعيهم ودعا القبائل وأفرادها أن هم ينسوا أي عداوة ما بينهم. تعرف قبائل دايما بيبقى فيهم حساسيات، فيهم ده غار على ده عمل في ده، فقال لهم أن ده مش وقت أبدا أي خلافات، يجب أن نوحد جهودنا في هذه القضية المصيرية وهي نيل الحرية. الخطاب اللي كان بيحمله محمد عبد الكريم الخطابي لقى صدى كبير داخل نفوس القبائل والشعب المغربي، بل إن كلمات الخطابي أخذ صداها يتردد في الوطن العربي وقتها، وأصبحت
هناك جمل لمحمد عبد الكريم الخطابي أصبحت شعارات تستخدم في مواجهة الاحتلال في دول أخرى. ماشي غير تجي وتقول له اجي نقسموا الارض ديالك، فممكن انك الا قلت له فاس يقدر يسالي معاك في البلاصه. وخير دليل على هذا الكلام ديالي هو الكلام اللي قالوا ناصر الزفزافي. كما أقول لإحدى الصراصير المرتزقة المسمى شبهة البوليزالي الوهمية، كونوا بعاد يخليكم حنا قلنا لو كنتو حدانا كنا غنفحوكم نتوما بحالكم بحال داعش، لأن حنا نظام استبدادي، نظام إرهابي، نظام فاشستي، نظام يقتل في الشعب الجزائري، ونتضامن كل التضامن مع الشعب الجزائري ضد نظام الجنرالات والإرهاب. ليس من حق بوليساريو كذلك أنها سمت تسمية عروبية، هذه التسمية الدولة الصحراوية العربية. ما معنى دولة صحراء عربية في أرض إمازيغ؟ تم إخصاء الأمازيغ وتم إخصاء هويته وثقافتهم. إذا كل هذه الأمور لا تحتاج منا أن نفسر لهم. لكن هاد الخونة ناضوا مشاو لعند مجموعة من الكبرانات كتحكم واحد الناس بواحد الطريقة أصلا هي غير شرعية. انتخابات مشكوك في الأمر ديالها، والطريقة ديال الفوز رئيس ديالها الاسم ديالو عبد المجيد تبون، هذيك انتخابات مشكوك في الأمر ديالها، وهذا الشيء بتقارير دولية. فوز ساحق حققه الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون في الانتخابات الرئاسية، لكن تبون والمرشحين الآخرين قد قرروا الاعتراض على نتائج الانتخابات عبر بيان مشترك. ما هو السبب وراء ذلك؟ ولماذا يعترض تبون رغم فوزه الساحق بالانتخابات؟ فقد عبر تبون مع منافسيه عبد العالي حساني شريف ويوسف أوشيش عن شكوكهم في أرقام النتائج المعلنة من قبل رئيس السلطة الوطنية للانتخابات محمد شرفي. هذا الكبرانات اللي ما قدروش يوفروا حتى للمواطنين ديالهم العيش الكريم. معظم الجزائريين وحسب تقارير دولية معظمهم كيعيش تحت عتبة الفقر. الناس ما لاقيه حتى ما تاكل. أكبر بلد أفريقي مساحة، أكثر من نصف سكانه شباب تحت 30، يملك ثاني أكبر احتياطي من الغاز الطبيعي في أفريقيا من بين 20 بلدا من كبار مصدري النفط على مستوى العالم، إضافة إلى موارد أخرى مثل خام الحديد والفوسفات واليورانيوم والرصاص وإمكانيات سياحية طبيعية. تبدو هذه مقادير وصفة موفقة لبناء اقتصاد قوي، غير أن الواقع يكشف عن صورة أخرى: خدمات عامة متردية وتنمية لا تصل إلى جميع المناطق، إقبال على الهجرة، وتقارير تشير إلى أن ربع الجزائريين تحت خط الفقر. بالله عليكم، كيف يمكن لدولة تتوفر على أكبر احتياط للغاز والنفط كيف ما أنها تعتبر من الدول الضخمة اللي كتنتج الحديد، كيف يعقل هذه الدولة المواطنين ديالها ملاقيين حتى الحليب ما يشربوه؟ الحليب تيشدوا الصف بالالاف عليه. وقال لك ما قال لك سيدي، هاد الكبرانات اللي ما قادرينش يتهلاو حتى في المواطنين ديالهم غادي يجيبوا لهم الاستقلال للريف. ومنين؟ من المغرب، من الدولة اللي أقدم من الجزائر وأقدم حتى من فرنسا اللي كتحكم الجزائر. وهذا الشيء ماشي كلام ديالي، وإنما الكلام ديال هذا الكاتب الجزائري الأصل واللي هو فرنسي واللي اعتقلته الجزائر بعد ما قال أن المغرب كانت كتحكم الجزائر، كتحكم نصف مصر وكتحكم السنغال وكتحكم حتى إسبانيا. سمعوا هذا الفيديو باش تفهموا اش واقع. Le Maroc, il faut le savoir, hein, c'est le pays le plus ancien dans le monde. Le Maroc existe depuis 12 siècles. Alors la France existe depuis 1000 ans. Voilà, donc il existait dans la forme actuelle, hein, donc sultan. Donc c'est un vieil État. C'est un vieil État qui a toujours été très puissant. Il a colonisé toute l'Afrique du Nord, quasiment jusqu'à l'Égypte, et il a colonisé l'Espagne. Et là, c'était un État, un empire, jusqu'au Sénégal. وباش نكونوا واضحين أكثر، اللعبة الجزائر كانت باينة وواضحة، وخصوصا من بعد الزيارة الأخيرة ديال ماكرون للمغرب واعتراف فرنسا بمغربية الصحراء. الجزائر عرفت راسها وتأكدت بالمزيان على أنها خسرت القضية
ديال الصحراء المغربيه. لهذا هاد الكبرانات فكروا انهم يخلقوا مشكله جديده للمغرب باش من خلالها يقدروا يضبطوا على راسهم وينهبوا الفلوس ديال المواطنين الجزائريين. اخي الجزائري، خصك تعرف واحد القضيه مزيان، غير باش نوضح لك وباش تكون نتايا فاهم. خاصك تعرف ان الكبرانات اللي عندكم، هاد الخونه اللي جابوه واللي كيقولوا بانهم راهم ريافه وبانهم غادي يطالبوا بالاستقلال ديال الريف، والله ما جابوهم غير باش ينهبوا لكم الاموال ديالكم. كيف ما قصروا الملايير على الصحراء وما صوروا من موراها والو، حتى دابا غادي يديروا لكم قالب باش يلهيوكم به وياكلوا لكم الخيرات ديال البلاد ديالكم. وفكروا فيها بعقلكم، راه الكبرانات ما عندهمش شي وسيله اخرى باش ينهبوا الخيرات ديال الشعب المقهور، الشعب الجزائري المظلوم، الا بهذه الطريقه، الا عن طريق خلق المشاكل ديال المملكه المغربيه الشريفه اللي حتى دابا هي كاع ما مسوقه لهم، ولكن كان عندها رده الفعل وهي اللي غادي نهضروا عليها غادي تعجبكم بالمزيان. المغرب بلد ديال الملوك، بلد اللي عنده تاريخ، بلد اللي العمر ديالو تيتقدر ب 12 القرن. هذه مساله ماشي بالساهل وخصنا نعرفوها. البلد اللي ما قدروش العثمانيين يتوغلوا فيها ولا يستعمروها، البلد اللي كانت فرنسا داخله لها على اساس الحمايه وليس الاستعمار، وخصنا نسطروا على هذه القضيه. المغرب ماشي بعيد، المغرب عارف ان الجزائر فاش غادي تخسر قضيه الصحراء غادي تقلب على مشكله، وغادي تقلب لهم على مشكلات هاد الخونه، وغادي تدخلهم عاوتاني بدوسي جديد، وغادي تخلق لهم مشكله جديده، وغادي تنشئ لهم واحد الحزب وتبقى دير لهم محاضرات وندوات باش تعرف القضيه، باش تخلق واحد الشوشره وتخلق واحد الموضوع جديد اللي يتناولوا المواطن الجزائري ويتلاها به شي شويه. لهذا المغرب حتى هو كان موجد لهم واحد الرد اللي معتبر، حتى هو قبط الناس الاصليين ديال القبائل وجابهم حتى هو لعنده واسس لهم واحد الحزب، وغادي يدير لهم واحد الملف اللي غادي يطالبوا حتى هما بالاستقلال من الجزائر. وأيضا سيبين أن لا وجود لدولة اسمها الجزائر. هذه حقيقة تعرفها فرنسا وعندها كل الدلائل والوثائق، وإذا رجعنا إلى هذه الوثائق سنجد أيضا وجود دولة قبائلية، مملكة، قبل أن تضم إلى هذه المقاطعة التي خلقتها فرنسا في 1839، وأصبحت دولة في 1962. باش نكونوا واضحين، هذوك الناس عندهم الحق يطالبوا بالاستقلال من الجزائر، لان القبائل ما عندها حتى شي علاقه بالجزائر، الجزائر بوحديتها والقبائل بوحديتهم، واللي جمعهم بجوج هي فرنسا. المغرب جاب السكان الاصليين والناس اللي عندهم الوثائق والناس اللي عندهم حق، وحتى هو غادي يلتجأ للقضاء الدولي باش ياخذوا هاد الناس حقهم، والمغرب غادي يدافع على هاد الناس. وباش نكونوا واضحين، هاد الناس اصحاب حق. تعترف الرباط بما يسمى بحركة تقرير مصير منطقة القبائل المعروفة اختصارا بالماك، وهي حركة تنادي بانفصال منطقة القبائل وتصنفها الحكومة الجزائرية ضمن قائمة المنظمات الإرهابية. كرسها فرحات مهني، وكانت هذه الحركة أحد أهم أسباب تأزم العلاقات بين البلدين مؤخرا. ماشي كي القضيه ديال الريافه مع المغرب او الصحراء مع المغرب، الصحراء والريف هما المغرب وما يمكن لهمش يتفصلوا. هادو راه المغرب، راه جزء لا يتجزأ من المغرب، لكن هاد السكان ديال القبائل خاصهم يطالبوا بالاستقلال من الجزائر، لانهم هم ما عندهم حتى شي علاقه بالجزائر. الجزائر والقبائل اللي جمعتهم هي فرنسا، وهي اللي أسست الجزائر الحديثة، وهي اللي كتحكم فيها وإلى يومنا هذا. المغرب كان فنان وضرب ضربة معلم في هذه القضية هذه، والمغرب غادي يوصل فيها وغادي يمشي فيها بعيد، وغادي يعلم نظام كبرانات الجزائر أنكم راكم كتلعبوا مع المغرب، دولة الملوك، دولة التاريخ بامتياز، دولة العروبة والشهامة والأخلاق وحسن الجوار.